لاريسا هلا حدا بيشوفنا هون، خلينا نفوت لجوا نحكي. تفضل. لاريسا، لاريسا أنا ما فيني أعيش بلاكي. يا دوب إلك أسبوعين بتعرفني، شو هالحكي هاد؟ اسمعي، أنا ما عرفت النوم إلا وقت عرفتك. ليش حتى ما تنام؟ ما بعرف، عندي مشكلة، شو ما عملت ما بقدر نام أبداً. أنا ما عم أفهم شي. أنا ما بحس بالنعس نهائياً. إيه طيب، خود دواء أو اشرب لبن، ما بصير ما تنام، معقول؟ ما بعرف إذا فيني أشرح لك. صار لي 24 ساعة مو نايم ومو نعسان. بس بدون نوم احتمال تموت. أنا بغمض عيوني بس ما عم بغفل، بضل سامع كل شي حواليي، بضل فايق أحياناً أيام، بضل أوقات 50 ساعة ما بنام. شو أعمل؟